تم إدخال إشارات النقل الأحسن، ولكن صف النقل الأحسن مربوطة بجلوس المقاعد، وذلك تحسب إلى مضادات غير متوقعة. التدخين ممنوع مع العباد ولا يسمح به أبد الطائرة، وذلك استخدام سجائر إلكترونية ونذرات مياه مزودة بالكشف عن الدخان. The above case, the seatbelt sign has been not switched off. However, we will keep the seatbelt fastened to flight in case we expect a turbulence. Only one, this is not smoking flight, and all will is a new smoke after